الست قبل ما تتجوز، قبل الجواز كانت هيمانه بخطيبها وتتكلم عنه مع صديقاتها وتحكي وتضحك فرحانه، ولما يجي عندها تفضل تتكلم معاه، ولما يجي يمشي من الزياره تقف معاها على باب الشقه ترغي بالربع ساعه بالنص ساعه، ولما يوصل يبقى طمني عنك لما توصل بالتليفون، وماشي خلي بالك من نفسك. يا سلام، الاهتمام ده كله حلو كويس، خلي باله من نفسه يعني هيعمل ايه يعني مثلا يعني، لكن ده تعبير بيتقال من كل البنات مثلا للرجال. يروح البيت تكلمه، وصلت بالسلامه، طب كويس، تصبح على خير يا حبيبي، يكلم كل ده يا مدام. بعد ما اتجوزتيه ما انت شايفه فيه حاجه حلوه؟ اللي كنت بتبقى ملهوفه عليه انتهى كل ده وما انت شايفه فيه غير كل العيوب؟ ده حب ايه كان ده؟ حب ايه ده؟ حب ايه ده يا اخوانا؟ كان حب امتلاك، حب مصلحه، مش حب نقي حقيقي، حب بفهم وعن اقتناع. الله حبنا، المسيح له المجد، عريسنا السماوي، حبنا بلا رجوع وبلا تردد. ايه الدليل؟ دليل يقول محبه ابديه احببتك، لذلك ادمت لك الرحمه، محبه ابديه احببتك. فعشان كده مش شايف فينا عيبه خالص، مش شايف، هو مش بيبالغ، هو لانه بيحب بجد فمش شايف عيوب فينا، فبيقول كلك جميل يا حبيبتي، ليس فيك عيبه. ايتها النفس البشريه اللي سمعاني دلوقتي، سواء واحده او واحد، ارجوكوا، المسيح بيحبكوا جدا، بيحبنا جدا جدا، مش شايف فينا عيوب. احنا كنا شايفين عيوب نفسنا، طب نجاهد ان احنا نتحرر منها، نجاهد من قلبنا وبدموع عينينا وبالمطانيات والصلاه والعباده المستمره ان احنا نتحرر من هذه القيود الشيطانيه، من هذه الخطايا، من هذه الضعفات، عشان يبقى عند حسن رب، حسن ربنا يسوع المسيح فينا، عند رؤيته لينا، ان كلك جميل يا حبيبتي ليس فيك عيبه. الانسان اللي بيحب ما بيشوفش عيوب في المحبوب اللي بيحبه خالص، شايف كل حاجه حلوه فيه، كل حاجه حلوه هو شايفها فيه. انا نفسي نتدرب نفسنا على كده يا احبائي، نفسي ندرب نفسنا ان احنا ما نشوفش عيوب بعض، نتغاضى عن عيوبها. هل المسيح المجد الله اللي عيناه تخترقان اسرار الظلام مش شايف عيوبنا؟ هو متغاضي عن عيوبنا، هو متغاضي عن عيوبنا، مش عايز يشوفها طبعا، يعني تختار كان أسرار الظلام طبعا، لكنه متغاضي تماما عن عيوبنا.